صباح الخير. احنا النهارده هنروح جنينه حيوانات الجيزه. انا هناك دلوقتي. جوه الجنينه دي في منجم ذهب، بجد منجم ذهب، ومنجم ذهب للاسف غير مستغل. هنشوف المنجم ونحكي. منجم الذهب اللي بتكلم عنه هو الكوبري اللي ورايا ده. ده منجم ذهب. الكوبري ده مش الكوبري نفسه اللي بنى الكوبري، الكسندر جوستاف ايفل. ايفل، برج ايفل في باريس، البرج اللي بيزوره في السنة حوالي 7 مليون سايح، اللي عمل الكوبري ده. ايفل ما هواش كوبري، يعني هو مش، لا، ايفل ده ملك الحديد، ملك الحديد والايروداينامكس. ده اعظم من اشتغل الحديد في الكباري وفي المحطات القطر وفي المباني. راجل اسطوره. يعني سيبك من برج ايفل، تمثال الحريه اللي فرنسا اهدته لامريكا، الهيكل الحديد اللي جوه اللي شايل التمثال وما بيتهزش هو اللي عامله. كباري فياديك دو جارابيب، كباري بين جبال في اواخر ال1800 هو اللي عاملها. هو صاحب ابتكار الكباري البري فابريكيتد، كباري في كمبوديا وفي الصين وفي امريكا اللاتينيه وافريقيا واوروبا. يكلموا شركته، لو سمحت عايزين كوبري طوله كذا وعرضه كذا، يعملهم عنده في الورش، يبعتهم في كراتين، يوصلوا البلاد، يفكوهم، يطلعوا الورقه كده، اوصل 1 في 2 و3 من تحت، زي المحل بتاع التجمع اللي بتشتري العفش وتركبه انت. نفس الفكره، بس بقى قبليها بكام 100 سنه، وتتركب الكباري هناك. سابق عصره. ابحاثه في الايروداينامكس في اخر 30 سنه في حياته، لما بطل شغل وتفرغ للدراسه عشان قناه بنما اللي اتلط فيها للاسف، يعني بدون قصد، دوليسابس اللي لطوا فيها، فقرر ما يشتغلش ويتفرغ للابحاث بتدرس. فايفال ده اسطوره. الاسطوره دي جت تعمل كوبري هنا ازاي؟ خديوي اسماعيل كان بيحب مصر قوي، وكان بيحب الفن، وكان راجل صاحب مزاج. سافر باريس، اعجب، حب، قال لك انا عايز القاهره زي باريس. فعشان الراجل ده ما بيفتيش، قال لك مين اللي بيعمل كذا هاته، مين اللي بيعمل كذا هاته. راح كان بيتفسح في بارك من باركات بيوت شومان، وشاف كوبري زي الكوبري ده، وقال لهم مين اللي عامل الكوبري ده؟ قالوا والله مهندس اسمه الكسندر جوستاف ايفل. قال لهم هاتوه، تعالى يا حبيبي اعمل لي كوبري زي ده في قصر الجيزه، اللي هو ده كان جزء من جنينه قصر الجيزه، وهو بعد كده اداها لجنينه الحيوانات. فالباشمهندس ايفل جه بص، قال له اعمل لك كوبري فين؟ قال لي ده كله مسطح، فين الكوبري؟ محتاج حته عاليه. الحته عاليه، قال له يا سلام، هي جت على دي، ابني لك صخرتين واعمل لي الكوبري عليهم. وعمل له الكوبري ده. ايفل بقى عمل ايه في مصر؟ لو دخلت على اي موقع باللغه العربيه هتلاقيهم كلهم ناقلين من بعض، ناقلين، يعني حتى مش ضايفين كلمتين، كوبي بيست. هتلاقي كله بيقول لك انه عمل كوبري امبابه، وعمل كوبري ابو العيله، وفي منهم بيقول لك وانتحر من فوق كوبري ابو العيله لما فتحش. طبعا موضوع انتحر ده كلام اهبل، ويا ريت حتى كهزار ما نقولوش. الراجل ولا انتحر ولا مات في مصر اساسا، ده مات في بيتهم في فرنسا وهو عنده حاجه و90 سنه. دعبس شويه كده في مواقع الفرنساوي هتلاقيهم عندهم قصه تانية خالص. ايفل عمل في مصر 3 حاجات. عمل الكوبري ده، وعمل كوبري زيه في بورسعيد، وعمل كوبري في نجع حمادي. انا ما عنديش معلومه مؤكده على الكلام ده، بس اللي كل المواقع بكل اللغات مجمعه عليه بلا شك انه الكوبري ده اللي في جنينه الحيوانات عمله الكسندر جوستاف ايفل. ده الوحيد المجمعين عليه. فالنهارده انت لو عندك سايح، تخيل كده معايا، من اي حته في الدنيا، قلت له تعرف برج ايفل؟ هيقول لك طبعا اعرفه. تقول له الراجل اللي عمل برج ايفل عامل كوبري قبل البرج ب10 سنين في واحده من اقدم حدائق الحيوانات اللي في العالم،
فيها جناين وشجر نادرة، وفيها متحفين، متحف حيواني. بص المتحف ده اتجدد على فكرة، ده روعة من جوه، هياكل حيوانات وحيوانات منقرضة، في حيوانات مش موجودة، حيوانات متحنطة، حيوانات متحنطة، جميع انواع الحيوانات. في ركن معمول للسلاح، سلاح الملك فاروق او اسلحة الصيد بشوية صور. متحف حلو، ويعجب الاجانب. حط بقى عليه استراحة فاروق، الاستراحة اللي لو تفتكروا كان فيها أوضة نوم، أوضة النوم اللي اتباعت في مزاد في لندن من كام سنة، فاكرينها؟ اتسرقت ازاي الأوضة دي؟ عشان ما حدش بيشوفها، عشان مقفول عليها. الاستراحة دي لو اتحط فيها آثار واتعمل متحف جوه جنينة الحيوانات. الآثار اللي مرمية في المخازن دي، اللي طول ما هي في المخازن ومحدش بيشوفها هي عرضة للسرقة. نعرض آثارنا، عندنا كتير. تعمل متحف هنا، ومتحف الحيواني، وكوبري ايفل، وعندك بقى كمان الجنينة. في ركن في الجنينة غير طبعا الأشجار والنباتات الطبيعية النادرة، في عندك ركن فاروق. الروعة والجمال ده. حاجة تحفة تحفة. بصوا بصوا المنظر، تطلع فوق بقى وتنزل تحت، وكباري وشجر وجناين ومية. لا يعني مش ممكن، حاجة بجد روعة. كل ده ولا حد يعرف حاجة، ولا حد يعرف حاجة. واسامي الشجر كمان طبعا. اليوفط دي محتاجة تتجدد، بس لما يجي السياح بقى نبتدي بقى نجدد الحاجات دي كلها. تحفة يا جماعة، حاجة روعة روعة روعة. داخلين جوه دلوقتي. بصوا الجمال، يا خبر ابيض. والقعده اللي جوه دي، شوف القعده قدامك، البحيره والهدوء. ولو عايز كمان تتمشى تطلع فوق، وعندك من فوق بقى فيو مش طبيعي. بص على المنظر، حاجه تحفه تحفه. تحفه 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 تحفه. وقعدات بقى جوه، تقعد بقى وتستجم وتتفرج بقى على البحيره الجميله دي، وفيها البجع. لا لا، حاجه روعه روعه. استراحه فاروق في جنينه الحيوانات. تطلع فوق بقى هنا تتفرج على الجنينه. يا جمالك يا جمالك يا جمالك يا مصر، يا جمالك يا مصر. كل ده حطه على بعضه كده، حطه على بعضه تلاقي منجم ذهب ذهب. عايز بس شويه العفار اللي عليه يتشال، بس غير كده لو استغليناه صح مفيش سايح بيه القاهره غير لما هياخد الرحله دي بجد. الحديقه دي
منجم ذهب، وصباح الذهب، وصباح التاريخ، وصباح الفل عليكم جميعا.